نسرين. يا عيون نسرين، يا روح نسرين. لك دخيل ربك، اشتقت لك. وأنا كمان اشتقت لك، اشتقت لك كثير كثير. أنا بحبك كثير. مو قدي، مو قدي ابن عمي. حبيبي، أنا تارك لك بالأمانات مصاري، مري خديهم. يو يو ابن عمي، وانت من وين جبت المصاري؟ ما أنا جاي لهون لحتى أعطيك. حبيبي ما عليك، بعدين بخبرك. هنداوي، ما بعرف لولا وجودك بحياتي شو كان صار فيي. حبيبي، بدي اياك تديري بالك على حالك، وعا تفتحي الباب لحدا، ولا تردي على مين من كان، الله يرضى عليكي. يو يو ابن عمي، وحياتك لا عم رد على التليفون ولا عم بطلع برا باب البيت. ولو يا هنداوي انت غالي عندي، غالي كتير. الله يخلي لي اياك يا حبيبي. تسلم لي، تسلم لي انت وعيونك وحكياتك. اشتقت لك كثير، الك ولحكياتك. وانت كمان امانه امانه اذا لزمك شيء تحكي معي. هنداوي انا بحبك كثير كثير. خلي لي هالعيون، ديري بالك على حالك حبيبي.